حبيبي حتى كملت الفيديو كاملة في التصوير، و بغيت نخلي هاد la partie هادي هي اللي نديرها لكم في الاول ديال الفيديو كاع، باش نقول لكم هاد الفيديو غادي نقسمو على جوج ديال الاجزاء، حيت غادي يجي طويل ومستحيل انكم تبقاو هكا، فهمتوا؟ داكشي علاش قسمتو على جوج باش تشوفوا الجزء الاول والجزء الثاني. ودابا غير جيبوا شي حاجة تشربوها ولا تاكلوها ولا شي حاجة باش هكا تركزوا معايا وتبقاو تفرجوا نتوما كتاكلوا ولا كتشربوا ولا هذا. المهم وصافي باش تشوفوا قصة ال brand ديال امينه. صافي هادشي اللي كاين، خليكم على فيديو. اهلا وسهلا بالحبايب، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير كيف ما العادة. هاد النهار فيديو جديد. اختي ضربتيني هادشي فكنصور شي فيديو بحال هكا، كنصور story في الاخر في انستغرام اولا في هكا في يوتيوب ونهضر معاه بحال هكا. ديما تجيني في بالي ديك غتجاوبني شي نهار، نعم الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر، انت جمال الله يستر. ما نعاودش هاد اللقطة. المهم خليكم نتوما تخلعوا، حتى نتوما تخلعوا بحال اللي تخلعت، يا نتخلعوا كاملين يا ما نتخلعوش كاملين، يا حرامه، يعني حرامه هي انا اللي خصنا نتخلعوا كاملين. مع شنو المهم ما علينا، صافي ديروا راسكم سمعتوا والو. اليوم فيديو جديد غادي نعاود لكم على كيفاش قديت ال brand ديالي. الناس اللي ما عارفينيش في يوتيوب، اللي كتفرجوا فيا غير في يوتيوب وما عندهمش انستغرام، ما عندهمش تيك توك، ما عندهم والو، عندهم غير الواتساب واليوتيوب. انا درت brand. هادشي غتحسوا بالفرحه ديالي، فرحانة بزاف بزاف بزاف، ما كنقدرش نعبر مزيان حيت راكم عارفين سناني دابا غادي كيتزيروا عليا، وبقات في كيفاش كنقولوا الخطوات الاخيرة كيضايقوني. وما علينا، قلت لكم فرحانة بزاف، غتلمسوا ديك الفرحة ديالي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ولكن المهم هو كيفاش صوبت ال brand وما هي الخطوات اللي لكم في هذيك المقدمة على الخاتمة، وما هي اهم الشروط، لا اهم المراحل وين اهم المراحل اللي مريت بها باش صوبت ال brand ديالي. الناس اللي باقي ما عرفونيش هنا في يوتيوب، ال compte ديال الانستغرام ديما راه كنخلي لكم في la barre d'infos الانستغرام ديالي، هذاك اللي فيه غير امينه حمدوسي. دابا غادي نولي نخلي لكم امينه حمدوسي، وغادي نولي نخلي لكم امينه حمدوسي création. ملي تابوناو في هذا ما تنساوش الثاني، فهمتوا؟ يعني بجوجهم، اللي كليكي هنا كليكي حتى هنايا. هاد ال plan طرا لي مؤخرا في تيك توك باش نطلع انا ال page ديالي ديال امينه حمدوسي création، فالمعلومات نقلات بالغلط، فعاود ما يطلعوا ليا ال compte ديال امينه حمدوسي création، طلعوا ليا ال compte ديال امينه حمدوسي. وديك الساعات كنت صافي نزلت انا من الكاس، وهذاك ديك ال groupe صعيب باش انا كطلع الكاس مرة اخرى. فداك السيد واخا هكا قالوا لي بلا صبري ممكن نطلعك مرة اخرى ان شاء الله. المهم انا عست اليوم. كنتمنى يا ربي ان شاء الله نعاود نطلع. وبالمناسبة صراحة تيك توك نقدر نقول لكم انني بعت فيه اكثر من الانستغرام. C'est vrai que ماشي زعما كان في les posts، لا في les lives، يعني كنت وسط ال live وتبع ليا produit وسط ال live، وماشي حتى ال live ديالي انا، غير كنت داخله في داك سميتو، كنت طالعه غير guest مع ناس اخرين. ومعليش ما ندخلش في التفاصيل بزاف. اللهم يسر ليا وللجميع يا ربي، اللي ناوي الخير الله يعطي ليه الخير. هادشي اللي كنقول ديما، خليو ديما فمكم الخير وربي غيجيب لكم الخير. شنو اخر؟ المهم ما عليناش، دابا نقول لكم كيفاش بدا هادشي. الا عقلتو surtout في انستغرام هادي مده، هادي نقدر نقول لكم سنين هادي، كنت كنحلم شي نهار نولي styliste. بدا الحلم ديالي انا فاش كنت صغيرة، ماما حيت كانت بحكم انها حتى هي راه modéliste وعندها الدبلوم ديالها وكتخيط، وكانت كتخيط لينا حنايا فاش كنا صغار وبزاف ديال الحوايج. فانا ملي كنت يعني في الرود كنت كنقطع دوك، كنت كنرسم وكنقطع هذوك. الوراق وتنقول لها ماما التقويره، ماما هادي، ماما هادي. صافي بحال كبر معايا داك الحلم. فيما بان ليا شي بلاصة فيها الموديلات كنقطعها ونخليها عندي نحتفظ بها. راه هادشي صراحة يلاه مؤخرا اللي حيدت داكشي اللي ما عندي ما ندير بيه، الحسو وداكشي، mais باقي عندي شي ذكريات. الا كتب ان شاء الله غادي نشارك معكم. كاين شي كتوبة ديال ماما، عرفتي نقدر نقول لكم اكثر من 20 عام هما كاينين، وما عرفتش كنت كنقول وقيلا هاد الكتوبه هما منين غادي نستوحي اولا غادي ما كيفاش غادي نعبر لكم. المهم نتوما فهمتوني اصلا، نتوما ديما كتفهموني. وصلت 2016 وديك الساعات ما كنتش قارية انا هاد ال domaine. ديك الساعات انا كنت كنستاجي، في نفس الوقت كنت كنقرا وكنت في ال domaine ديال ال compta، يعني comptable، ولكن كنت كنرسم. ملي كنت كنرسم ماما بوحديتها اللي كانت كتثق فيا، حتى حد من العائلة. انا كنقولها وانا مسؤولة على هاد الجمل اللي كنقولها، حتى حد ما كان تايق بيا انني شي نهار يمكن غادي نحط رجلي في الماكينة او يدي في الماكينه، انني غادي نصاوب شي موديل، انني غادي ندير، انني غنفعل، انني غادي نفعل ندرك. المهم حتى حد ما كان سايق بيا، ماما بوحديتها الله يخليها لي والله يحفظها ليا يا ربي. صافي جا هذيك وكنت طلبت من العائلة رغم انني ما عندي لا ديبلوم لا والو، mais كانت عندي ديك الرغبة انني نقدر نشوف الموديل غير في يوتيوب، نقدر نشوف ال patron الدروس غير في اليوتيوب، ولا شي حد يشرح ليا كتنطبق. ما كانش عندي داك التخوف ديال surtout ماما عندها يعني هي في ال domaine غتعاوني، انا نبدا وهي غتعاوني، يعني ما عنديش مشكل في هذا ال plan هذا. صافي هي هذيك دازت. فانا طلبت المساعدة من العائلة، فكنتلقى الرد ولا الجواب ديال لا هاني والله تهاني. صافي داك الحلم بقى في دماغي، يعني كنقول بواحد النهار بالقليل ولا بالكثير غيدار حلم سوف يتحقق عاجلا ام اجلا. صافي ثقت في راسي. المهم دازو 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 قياس وداكشي اوقات ماشي وقيت، ورحلنا لكازا. سمحت خدمتي في حياتي ما نعرف شنو، مو باليناش ما نعاودش ال détails فين بوحديتو. وملي رحلنا فاش خدمت اول خدمة ليا في كازا، من اول شهر قلت والله حتى غادي نشري الماكينة ديال الخياطة. صافي وبقى لي هذيك الفكرة في دماغي. خدمت تقريبا وقيلا شي 5 شهور ولا 6 شهور. هاد الشهر الاخير قلت هاد الخلصة ديال الشهر الاخير غادي نشدها وغادي نحطها في ماكينة الخياطة، واخا انا ما كنعرفش نخيط ديك الوقيته. مشيت انا وماما شريت الماكينة الخياطة وبقيت هي كان حاطها وكنشوف فيها. تعرفت على واحد البنت هكا فيسبوك، وكانت هي قرات هي ال domaine شدات ديبلوم فيه، شاركت في واحد défilé تما. ملي هضرت معاها وقلت لها عفاك واش ممكن توريني غير la base وداكشي، انا déjà انا كنفهم وعندي واحد شوية ديال la base، mais بغيت ال corsage كيفاش نقادو، كيفاش نقاد ال patron وداكشي. قالت لي مرحبا. صراحة الله يعمر ليها الدار ديك البنت. صافي هي هذيك بدات كتشرح ليا، كتاخذ من وقتها تقريبا يوميا، كل نهار تشرح لي حاجة، كتقول لي تتمشي وطراسيها ونكمل لك الشرح. كتجبد ال classeur ديالها، عرفتي باقي دوك الفيديوهات باقي ليا ذكرى، يعني باقي عرفتي كل حاجة كتبقى لي منها ذكرى. المهم ما علينا. صافي وكتبقى تصور لي هكا غير في الواتساب فيديو، كتصور ليا وانا كنطراسي، واللي ما فهمتش حاجة كتشرحها لي. ديك الساعة داكشي كيبان لي انا الخيال العلمي، حيت دخلت معاها، دخلت في داك ال détail ديال الحساب وداك، كتحب داكشي واش عادي ساهل، ولكن داكشي راه صعيب بزاف بزاف بزاف. داكشي بالنسبة لي ديك الوقيته كان كيجيني اصعب من صعيب. دابا كيجيني صعيب شوية، mais ولفت، بديت نولف. mais ديك الوقيته راه كيبان لي داكشي تهنيت من ال maths، يعني ال maths plus ما نعرف شنو. بقيت كنقاد les patrons شوية ماشي شوية. وبعد ذلك طلبت عاوتاني مساعدة من، انا باقي ما تنحشمش، طلبت عاوتاني مساعدة من العائلة، واش ممكن تعطوني مبلغ قد والقد انني نبدا؟ فنفس الجواب هو لا. صافي عاوتاني قلت في امينه شدي ديك اللمعة ديك اللمعة ديك لا وزيديهم فيك ورسخيهم في دماغك باش واحد النهار غادي تحققي داك الحلم ديالك. صافي ما علينا. المهم نزيد انا نختصر لكم باش ما نطولش، باش يجيش الفيديو طويل. اللي بغى تطوالي يدوز عندي الخاص، ويلي على الخاص. المهم ما علينا، صافي هي هذيك. بقيت كناخذ دروس، فتحت لي ديك الساعة اليوتيوب، هي ديك الوقيته اللي فتحت فيها la chaîne يوتيوب ديالي هادي وهداك الشيء، بقيت كندير الفيديوهات. صافي نخدم هنايا، نبركولي هكا جيت عاوتاني سلا. هنا فين عاود تحقق واحد نقدر نقولوا 30%، 30% ولا 20% ديال الحلم، هو انني قريت. c'est vrai que العائلة اللي عاونوني باش قريت، ولكن بحال خديت هذاك الدبلوم، يعني ما قريتش ولا مركزه ولا في كامل قواي عقليا، عقل على الدروس ديالي لا، حيت كانوا مشاكل كبيره. وكنت كنمشي l'école مرة. دابا هذا الفيديو دا غيتفرجوا فيه حتى الناس اللي كانوا كيقراو معايا، حتى البنات، ماشي الناس، البنات اللي كانوا كيقراو معايا، هاي، وغادي يفهموا كل كلمة كنقولها. فكنمشي وعيني فيهم الدموع وانا باكيه، وخاصني نركز في داك الدرس اللي كتشرحو ال prof، وخاصني نطبقو، وخاصني انا ما عرفتش كيفاش تنجح الصراحه، وما عرفتش كيفاش حتى دوزت، حتى جبت نقط زوينين، وحتى نجحت، وحتى ما انا برات لحد الان كنقول ما عرفتش كي درت ليها، ما عرفتش. وكنت متميزة صراحه، الله، ماشي كنت شي وحده كسوله ولا لا، كنت كنقرا مزيان.